Salut حنوناتي، j'espère que vous allez bien. انا ça va الحمد لله. Bon البنات، كيما شفتوا في les titres تاع la vidéo تاعنا، حبيت نشارككم بعض من مشترياتي، ماشي كامل. Donc البنات، اذا عجبتكم la vidéo ما تنسونيش ب j'aime و commentaire، وان شاء الله راح نفيدكم بزاف. Voilà، و le temps اللي تشوفوا فيه نتوما la vidéo حنوناتي، انا راح نعطيكم des conseils. النصيحة الاولى البنات هي ديروا la liste، ديروا la liste و en plus ديروا ميزانيه. La liste على هكا، اول حاجة راح تفيدكم انكم ما غاديش تشرو عفايس déjà راهم عندكم و des couleurs déjà راهم عندكم. والحاجة الزوجة c'est que راح تشوفوا وراح تعرفوا يعني الصوالح اللي ناقصينكم، سما ما تبقاوش تشرو عفايس déjà راهم عندكم وتخلوا صوالح راكم محتاجينهم. هذه هي النصيحة الاولى. النصيحة الزوجة البنات هي la taille. Bon البنات، دائما كي تشرو عفسه شروها ب taille كبيره، parce que la plupart تاع البنات كاين اللي تحمل، كاين اللي déjà ال corps تاعها من النوع اللي يسمن بالخف. Donc كي راح تسمن راح تلقى روحها يعني شرات déjà عفايس كون شراتهم بالك حاجات واحد اخرين خير وخير. حاجة واحدة في هي les couleurs. Voilà، les couleurs غادي نقسمهم لكم deux côtés. ال côté الاول هو علاش لازم تشوفوا les couleurs، علاش قلت لكم ديروا la liste. La liste غادي تفيدكم في هذا ال côté ولا في هذه النقطة اللي هي غادي ما غاديش تشرو des couleurs déjà راهم عندكم، يعني تلقاو رواحكم تصيبوا رواحكم تدوروا في نفس les mêmes couleurs، يا في ال pink يا في الباج يا في ال gris. فهمتوني البنات؟ سما دو des couleurs شابين كيما ال noir، كيما البيج تاني، كيما le vert، كيما ال pink تاني كمليح. يعني نوعوا les couleurs، ما تبقاوش تدوروا غير في couleur وحده، on dirait راكم تلبسوا في نفس الحاجة. و même حاجة واحدة اخرى، نوعوا في style، يعني ما تبقاوش في style واحد، surtout البنات اللي يتبعوا ال promotion. كاين اللي كي تلقى تقولك هذه promotion، non غادي نديها، تصيب روحها تمشى في نفس les modèles. فهمتوني البنات؟ يعني ركزوا على هاد العفايس، على les couleurs وعلى les modèles، لازم تخلطوا، يعني ديروا mélange. ال côté الزاوج هو la couleur تاع la peau، يعني راح تفيدكم الالوان في هاد ال côté. سما وحده كي تكون سمرة ما غاديش تدي مثلا تدي des couleurs فاتحين كيما الاصفر، كيما قلت لكم الوان فاتحين. فهمتوني؟ Bon هي كاين اللي تبغي تقول لك انا نحب نبقى سمرة، سما غادي تلبس ال pink، تلبس ال jaune، تلبس des couleurs normal فاتحين ولا غامقين. Mais كاين اللي تحب كشغل des couleurs يطبعوها، يبينوها شوية la couleur تاعها فاتحة، تدي des couleurs حساب la couleur تاع la peau. Voilà، هذه هي. حاجة واحدة اخرى البنات هي la qualité et la quantité. البنات évitez حاجة سموها la quantité. فهمتوني البنات؟ سما كل وحده تدي حسب مقدورها، ماشي كتشوف مثلا وحده تدي بزاف تقولك obligé même انا ندي باش ما يعايرونيش، باش ما يديروليش. شوفوا البنات، عيشوا لرواحكم، ما تعيشوش للناس، parce que اذا بقيتوا تعيشوا للناس، فلانه دات وفلانه شدارت ومن، راح تلقاو روحكم شغل في الطاقة السلبيه، surtout مع هذاك stress تاع الجهاز، vraiment كارثة. فهمتوني البنات؟ سما مدي بي قبل ما تبداو تشرو évitez هاد العفسة تاع ندي كيما داو الناس وما على باليش. كل وحده تدي على حسب مقدورها. هذه هي من ناحية la quantité، سما دو حساب ال budget تاعكم. Voilà، حاجة الزوجة هي la qualité. Bon البنات، ما تركزوش على la quantité قد ما تركزوا على la qualité. لازم تدو عفايس، يعني ركزوا على عفايس قطنيين، ما تدوش هذوك العفايس، surtout هذوك الحوايج اللي تاع تلقاهم promotion ولا تلقاهم رخاص بزاف. الغسله الزوجة c'est bon غادي يخسروا، و même temps كاين اللي ال corps تاعها حساس. فهمتوني يعني البنات؟ تما احسن من الافضل او من الاحسن plutôt تدو عفايس قطنيين، يعني كثروا من العفايس قطنيين، ادو حاجة de qualité وحاجه شابه. Voilà. Voilà. من ناحية côté واحد اخر تانيك اللي هي على حساب est-ce que يعني وحده كي تكون ساكنة في دارها وحدها ماشي كيما وحده ساكنة مع دار العائلة. تسمى اللي راح تكون ساكنة وحدها غادي تدي بيجامات بزاف، غادي تدي des pantalons، تدي des jupes mini، تسمى راح تنوع وغادي تلقى روحها يعني تشري بزاف عفايس، يعني حاجة اللي غادي تشريها غادي تلبسها. وتاني البنات شوفوا بازو على الوقت اللي راكم رايحين فيه، سما ما تعجلوش surtout في الحوايج، بداو بالفريش، ما تعجلوش في اللبسه، فهمتوني؟ سما كاين اللي تكون رايحة déjà دايرة programme بلي رايحة في المشطه، سما هدي عفايس غير تاع الشتا، بيجامات هايلين تاع الشتا، كلشي، kimono، les vestes، مهم. ومن بعد finalement تلقى روحها العرس تاعها تاجل للصيف ولا حتى الخريف الجاي، سما تلقى روحها déjà راها شاريه عفايس وما عندهاش دوكا الميزانية تاعها قليله، سما ما عندهاش باش تعاود تشري، ما عندهاش budget باش تعاود تشري صواح الصيف، سما هكا غادي تلقى روحكم حاصلين. سما بازو تانيك على حسب الوقت اللي رايحين فيه يشرو فيه، يعني يشرو مثلا اللي رايحة في المشتى تشري صواح المشتى. L'essentiel البنات، هنا تكون خلاص la vidéo تاعنا، واذا حبيتوني ندير لكم la liste تاع الجهاز يعني بالتفصيل اكتبوا لي في les commentaires. الفيديو الزاوج ان شاء الله باذن الله غادي تكون على la liste. Voilà، سلام.